سلام الحباب، واش راكم؟ J'espère que راكم ملاح. Donc معاكم avec une nouvelle vidéo، ان شاء الله يا ربي تعجبكم. كيما شفتوا la dernière fois كي درنا ال gommage تاع القهوة بالحبه تاع البيض، درنا غير صفر، زعما ما درناهاش complet. Voilà, donc j'ai gardé هذاك le blanc كيما راكم تشوفوا، je l'ai gardé في فريجيدير، هذا ما صرالو والو. Voilà, اليوم راح ندير لكم به un masque تاع الوجه بزوج مقادير، هذا le blanc d'œuf مع شوية على راس المغرف تاع خمارة تاع ال gâteau، levure chimique. Voilà, كاين اللي عيط لها فرفاره. Voilà, la levure chimique على راس المغرف. الا ما عندكش هذه تنجمي تاني ديري في بلاصتها شوية bicarbonate. Voilà, donc انا نسحق فرشيطه كيما راكم تشوفوا، نخلط شوية هاد le blanc d'œuf، نخلطو غير شوية قسمه دير لي شوية رغوه هكذا كيما راكم تشوفوا. هكذا نحبس هنايا، نخلط غير شوية ونحبس. ندير هنا على راس المغرف شوية تاع خمارة تاع الكاطو، خميره كيميائيه، levure chimique. Voilà, كل واحد كيفاش يعيط لها هادي. هكذا الا ما عندكش كيما قلت لك ديري بيكربونات تاني مليح البنات بزاف الوجه. نخلطو هكذا شوية، هكذا نخلطوه قسمه ينسجم لي شوية هذيك الخماره مع هذاك le blanc d'œuf، غير هكذا. ودوك راح ندير لكم شوية في يدي تشوفوا، وانتم ديروه في وجهكم. وهذا تاني vous pouvez le garder، تقدروا تستحفظوا به، ديروه هكا في فنجان ولا تغلفوه، ديروه في فريجيدير وتديروه par exemple 2 à 3 fois par semaine هكذا، باش ما تقيسوش، باش ما تعاودوش à chaque fois. هو il se conserve في الفريجيدير. شوفوا donc voilà، بسم الله. شوفوا راني نديرو في يدي هنايا، شوفوا هكذا ايطاليوه. وكي تحسوه باللي بدا ينشف، نشف كاع، à ce moment-là غسلوه، غسلوه بالماء عادي، ماء tiède. Voilà, donc j'espère حبابي تكون عجبتكم هاد الوصفة وما نكونوش تقال عليكم، وشجعونا، abonnez-vous sur notre chaîne، وان شاء الله مازال كاين المزيد. وتاني هاد الوصفات زعما انا راني مجربتهم بضمانتي، وكاين شحال من الناس هنايا des abonnés يعرفوني، ما كاينش مشكل. Donc voilà, نقول لكم تهلاو لي في روحتيكم وما تقلقوش رواحكم. وكما قلت لكم على هاد الخليط هدايا، vous pouvez le garder، ما تقيسوش، غاردوه في الفريجيدير واستعملوه تاني deux fois jusqu'à trois fois par semaine. زعما هو c'est un masque وما تخافوش، فيه غير le blanc d'œuf. Le blanc d'œuf هو مليح بزاف la peau، و même الخماره تاني ما دير لكم والو. Donc je vous laisse ici, je vous dis à bientôt ان شاء الله. Abonnez-vous sur notre chaîne، ديرونا les likes، ديرونا les j'aime. Donc je vous dis على خير.